Bonjour chers élèves, bienvenue dans cette nouvelle partie dans laquelle nous allons étudier la division cellulaire. Dans la vidéo précédente, nous avons vu que les cellules mères des grains de pollen, bon, nous avons vu que les cellules mères de grains de pollen, ce sont elles qui donnent des grains de pollen, ou bien des grains de pollen que vous voyez ici. Donc ces cellules mères, elles subissent des divisions cellulaires. Première division. Elles subissent des divisions cellulaires afin de donner des grains de pollen. أي أن هاد خلايا الأم لحبوب اللقاح تتعرض لمجموعة من الانقسامات لتعطي في الأخير حبوب اللقاح. Donc, dans cette vidéo, nous allons voir quels sont les types de division qu'une cellule peut subir afin de se diviser et donner des cellules filles. دونك في هذه الفيديو ان شاء الله غنشوفوا كيفاش هاد لي سيلول ميغ هاد الخلايا الام تقوم بالانقسام من اجل ان تعطي حبوب اللقاح. اي كيف تنقسم الخلايا الام لحبوب اللقاح لكي تعطيها في الاخير حبوب اللقاح. Très bien. Donc ici nous avons deux types de division cellulaire. أي في الطبيعة عندنا نوعين من الانقسامات الخلوية division cellulaire. لدينا لا ميتوز ولدينا لا ميوز، أي الانقسام غير المباشر والانقسام الاختزالي. ربما سمعت عن هذه الانقسامات في الكوليج، لا أعلم. دونك انقسام غير مباشر وانقسام اختزالي. سنرى ما هو الفرق بين الانقسام الغير المباشر اللي هو لا ميتوز والانقسام الاختزالي الذي هو لا ميوز. دونك سنبتدئ بالانقسام الغير المباشر الذي هو la métose. Donc vous voyez ici, ce sont des photos réelles qui sont prises par un microscope électronique. هذه صور حقيقية مأخوذة بواسطة مكبر إلكتروني. Donc la division cellulaire, la métose، الانقسام الغير المباشر اللي هو هذا يمر بمجموعة من المراحل. Donc la métose elle est faite dans plusieurs étapes. La première étape c'est l'interphase, la deuxième étape c'est la prophase, la troisième étape c'est la métaphase, la quatrième étape c'est l'anaphase et la cinquième étape c'est la télophase. Très bien. Donc pendant l'interphase il y a la duplication de l'ADN. خلال مرحلة الانترفاز تتم la duplication de l'ADN، تتم مضاعفة جزيئة ال ADN. في la prophase هذه الخلية تتهيأ من أجل الانقسام، أي ال ADN الذي يوجد في هذه الخلية يتعرض لمجموعة من التلولبات لكي يعطي كروموزومات أو الصبغيات، تسمى الصبغيات لي كروموزوم. دونك خلال المرحلة الثالثة لا ميتافاز فإن هاد لي كروموزوم أو الصبغيات يشكلون صفيحة استوائية التي ترونها هنا. صفيحة استوائية من أجل تحضير للانقسام. هنا مرحلة الانافاز التي يتم فيها انقسام الصبغيات، أي الصبغيات تذهب إلى قطب من الخلية والنصف الآخر من الصبغيات يذهب إلى القطب الآخر من الخلية. والمرحلة الأخيرة لا تيلوفاز عندما تنقسم الخلية وتعطي خليتين بنتين. عندما يتم الانقسام الخلوي يكون في نهايته وتعطي الخلية الأم خليتين بنتين. دونك لا ميتوز أو الانقسام غير المباشر يتم عن طريق 5 مراحل. دونك لا ميتوز elle est assurée dans 5 étapes: l'interphase, la prophase, la métaphase, l'anaphase et la télophase. ما غاديش ندخل معكم في الديتاي حيت هادشي غير ملزمين به فيما يخص الجذع المشترك العلمي. دونك très bien. دونك عندنا une cellule mère ici. غنديرو مثال
ديال مرسوم ديال هاد الصور الحقيقية. لدينا اون سيلول مير، on a ici une cellule mère qui est diploïde أي خلية ثنائية الصيغة الصبغية. ما معنى ثنائية الصيغة الصبغية؟ أي أن الكروموزومات، هذا هو الكروموزوم الأول، كروموزوم ثاني، كروموزوم ثالث، كروموزوم رابع، هذه الصبغيات تتشكل على شكل تكون ما نسميه زوج من الصبغيات، أي صبغي يشابه الآخر. مثلا هذا الصبغي، هذا هو الصبغي المماثل له، يعني زوج من الصبغيات، هذا هو الزوج الأول. très bien. لدينا أيضا زوج آخر من الصبغيات، زوج آخر اللي هو هذا، لذلك تسمى ثنائية الصيغة الصبغية، أي أن الصبغيات تتشكل على تجتمع على شكل أزواج. الصبغي الأول هذا هو الصبغي المماثل له، الصبغي الثاني هذا هو الصبغي المماثل له، أي أن صبغي يأتي من العضو التوالد الذكري أو الأمشاج الذكرية، وصبغي آخر يأتي مماثل له من الأمشاج الأنثوية. صبغي يأتي من الأمشاج الذكرية، وصبغي مماثل له يأتي من الأمشاج الأنثوية. Très bien. Donc, la première phase, c'est l'interphase. Alors, la duplication du nombre de chromosomes pendant l'interphase، أي مضاعفة الصبغيات خلال مرحلة الانترفاز. ماذا تلاحظون هنا؟ الفرق بين هات الخلية وهاته الخلية. دونك الفرق بسيط جدا. هنا ici on a un chromosome, ici on a un chromosome qui est composé de 2 chromatides. يعني هنا عندنا صبغي، وهنا عندنا صبغي مضاعف يتكون من صبيغيين، هذا هو الصبيغي الأول وهذا هو الصبيغي الثاني. نفس الشيء بالنسبة لهذا الصبغي أيضا، فقد تمت مضاعفته، يتكون من صبغيين، بحال تضاعف الدوبلة، ما بقاش واحد ولا جوج لاصقين، يعني هذا ولا هذا تضاعف. la duplication du nombre de chromosomes، مضاعفة عدد الصبغيات أو لا مضاعفة ال ADN. دونك إلا شفتو هذا الصبغي في بعد مرحلة الانترفاز فقد أصبح صبغي مكون من صبيغيين، أي أنه تضاعف. نفس الشيء بالنسبة لهذا الصبغي، نفس الشيء بالنسبة لهذا الصبغي تضاعف، ونفس الشيء بالنسبة لهذا الصبغي تضاعف، يعني فجميع الصبغيات اللي كانت هنايا تضاعفت هنا. Donc, tous les chromosomes qu'on trouve dans la cellule mère, après l'interphase, ils subissent une duplication. تتم مضاعفتهم. Très bien. بعد مرحلة مضاعفة هذه الصبغيات تأتي المرحلة الاستوائية. هذه هي المرحلة الاستوائية، لا ميتافاز هي هذه. خلال هذه المرحلة جميع الصبغيات المضاعفة، tous les chromosomes، ils forment une plaque équatoriale، يعني هاد الصبغيات كتشكل واحد الصفيحة كتسمى صفيحة استوائية. تري بيان. يعني هاد الصبغي الأول كيجي للوسط، الصبغي الثاني نفس الشيء، الصبغي الثالث نفس الشيء، الصبغي الرابع نفس الشيء، من أجل التحضير للانقسام. وفي الأخير يحدث الانقسام، أي مجموعة من الخيوط مغزل لا لوني أو لا شنو كنسميهم بالفرنسية، سميتهم بالفرنسية دي ميكرو تيبول. يعني كل صبغي مضاعف كينقسم، هاد الصبغي المضاعف وهاد الصبغي المضاعف وهاد الصبغي المضاعف وهاد الصبغي المضاعف كيتقسموا على جوج من هنا. يعني يتم تفريق هاد الصبغيات المضاعفة، أي أن كل صبيغي يذهب إلى قطب من أقطاب الخلية. chaque chromatide il migre vers un pôle au niveau de la cellule. نفس الشيء بالنسبة لهذا الصبغي، il migre aussi vers le pôle qui est à gauche.
تخي بيان. يعني هاد الصبغيات المضاعفة كنقسموهم، يتم تفريقها، وفي الأخير نحصل على خليتين بنتين، أي انطلاقا من الخلية الأم حصلنا على خليتين بنتين. ماذا تلاحظون بالنسبة لهذه الخليتين البنتين؟ هل تشبهان الخلية الأم؟ هل تشبهان الخلية الأم؟ بطبيعة الحال تشبهان الخلية الأم في عدد الصبغيات، 1 2 3 4، 1 2 3 4، وأيضا في الصيغة الصبغية التي هي ثنائية الصيغة الصبغية. فكل صبغي هنا chaque chromosome إلى son homologue، لديه زوج آخر. هذه الصبغيات تشكل أزواج، الزوج الأول ثم الزوج الثاني، لذلك تسمى ثنائية الصيغة الصبغية. يعني عن طريق لا ميتوز أو الانقسام المباشر نحصل على خليتين بنتين تشبهان الخلية الأم في كل شيء. يعني هذا الانقسام الغير المباشر يعطي خليتين بنتين تشبهان الخلية الأم. très bien. سنمر الآن إلى لاميوس أو لا الانقسام الاختزالي. très bien. دونك الانقسام الاختزالي يمر بمجموعة من المراحل، لدينا هنا 9 مراحل. الانترفاز، مرحلة التي يتم فيها مضاعفة الصبغيات. لا بروفاز، لا ميتافاز 1، لانافاز 1، تيلوفاز 1، أيضا بروفاز 2، ميتافاز 2، أنافاز 2، تيلوفاز 2. يعني هذا الانقسام الاختزالي مراحله مثل مراحل الانقسام غير المباشر، إلا أنه يتم هذه المراحل تكون مضاعفة. لانترفاز، بروفاز 1، ميتافاز 1، أنافاز 1، تيلوفاز 1. ونفس هذه الخلية أيضا تتعرض لنفس نفس لي زيتاب، لي ميم زيتاب، كتعرض للبروفاز 2، ميتافاز 2، أنافاز 2، تيلوفاز 2، باش تعطي في الأخير 4 خلايا. كما شفنا بالنسبة للميتافاز بحال هنايا، فإن هذه الخلية الصبغيات يشكلون صفيحة استوائية، ثم بعد ذلك يتم انقسام هذه الصبغيات وهجرة كل صبيغي إلى قطب من أقطاب الخلية، ثم بعد ذلك مرحلة الانقسام الخلوي التي نحصل فيها على خليتين بنتين. من بعد هذه الخليتين تتعرض لانقسام أيضا، بروفاز 2، ميتافاز 2، أنافاز 2، تيلوفاز 2، باش كل خلية من هادو تعطي جوج، وفي الأخير نحصل على 4 خلايا. غنشوفو en détail, on va voir en détail comment ce processus est fait. غنشوفو بالتفصيل كيف يتم هذا الانقسام. دونك المرحلة الأولى فهي مشابهة للانقسام الغير المباشر، فيتم مضاعفة عدد الصبغيات، duplication du nombre de chromosomes، أي هذا الصبغي كيتضاعف وكيولي مكون من صبيغيين كما كيبان لكم هنايا. يعني كل صبغي كيتضاعف وكيعطي صبغي مضاعف. Donc chaque chromosome est subit une duplication afin de donner un chromosome qui est duplique، يعني مكون من جوج les chromatides sœurs، مكون من كروموزومين صبيغيين ابنين، يعني مرحلة مضاعفة عدد الصبغيات. très bien. بعدها تأتي المرحلة الاستوائية، فهي مشابهة إلى حد ما للمرحلة الاستوائية للانقسام غير المباشر في تكوين الصفيحة الاستوائية، لكن بالنسبة للكروموزوم أو الصبغيات فهاد الصبغيين المتماثلين يتم تفريقهما خلال هذه المرحلة، عكس الانقسام غير المباشر
الذي نقوم فيه بتفريق الصبيغي من الصبغي. أما هنا فالصبغيات المتماثلة يتم تفريقها، هذا الصبغي متماثل مع هذا الصبغي، وهذا الصبغي متماثل مع هذا الصبغي، يعني كل واحد من هذه الصبغيات يقوم بالهجرة إلى قطب من أقطاب الخلية. chaque chromosome dupliqué elle migre vers le pôle un certain pôle de la cellule. دونك غنحصلو من بعد على خليتين بنتين اللي هما هادو في التيلوفاز 1 اللي مكونة من دو كروموزوم، واحد جوج واحد جوج. واش هاد لو كروموزوم عندو المثيل ديالو، عندو المماثل ديالو؟ ما عندوش، il n'a pas un chromosome homologue، ils ne sont pas homologues. دونك الصيغة الصبغية هنا أحادية الصيغة الصبغية N، حيت هاد لو كروموزوم ما كاينش في الخلية اللي كيشبه ليه، ليس هناك زوج لهاد الكروموزوم لهاد الصبغي. وأيضا aussi pour ce chromosome il n'a pas un chromosome qui lui ressemble، ما كاينش شي صبغي في هاد الخلية كيشبه لي، لذلك الصبغيات هنا لا تتشكل على شكل أزواج، لذلك نسميها أحادية الصيغة الصبغية N. نفس الشيء هنا. دونك وفي الأخير هاد الخلية أيضا كتعرض للانقسام الأخير الذي سيعطي كل خلية من هذه الخلايا غتعطي خليتين. il va donner deux cellules et donc هاد لي كروموزوم غيتفرقوا كما ترى هنايا. نفس الشيء بعد الانقسام سيتم تفريق هاد الصبغيات خلال المرحلة الاستوائية جوج pendant la métaphase 2 et l'anaphase 2 سيتم تفريق هاد لي كروموزوم، يعني هاد لي كروموزوم غيتفرقوا في مرحلة لانافاز 2. شاك كروموزوم كل صبغي سيذهب إلى قطب من قطب الخلية، وفي الأخير سنحصل على خليتين، وهنا أيضا سنحصل على خليتين. للإشارة فالانقسام الاختزالي la méiose il est fait en deux étapes. La première division elle s'appelle la division réductionnelle et la dernière division s'appelle la division équationnelle. يعني الانقسام الأول يسمى الانقسام المنصف، والانقسام الثاني يسمى الانقسام التعادلي. إذا كخلاصة فالفرق بين الانقسام غير المباشر لا ميتوز والانقسام الاختزالي، هناك فرق في عدد الانقسامات. بالنسبة للاميتوز أو الانقسام المباشر هناك انقسام واحد وهو هذا الانقسام، أي أن هذه الخلية تعطي خليتين بنتين. on a deux divisions عندنا انقسام واحد on a une seule division. رمز القسم. هنا لدينا الانقسام الأول الذي تخضع له هذه الخلية، وكل خلية من بعد تتعرض للانقسام الثاني. ici on a deux divisions يعني انقسامين. اختلاف آخر هو أنه الانقسام الغير المباشر لاميتوز يحافظ على الصيغة الصبغية. لاميتوز اللي هي هنايا تحافظ على الصيغة الصبغية، أي انطلاقا من دوزين كنحصلو على دوزين لا تتغير. Par contre pour la méiose il ne peut pas maintenir la formule chromosomique، لا يستطيع الحفاظ على الصيغة الصبغية، يعني من دوزين ثنائية الصيغة الصبغية إلى N اللي هي أحادية الصيغة الصبغية. Très bien. اختلاف آخر هو أنه لاميتوز تعطي خليتين فقط، الانقسام المباشر يعطي خليتين فقط، بينما par contre la méiose elle donne 4 cellules 1 2 3 et 4. Très bien. يعني هادو هما الاختلافات الأساسية les différences principales entre la métose
et la méiose. Et pour la méiose أو لا الانقسام الاختزالي نجده فقط في الخلايا الجنسية التي يتم فقط من أجل إنتاج الخلايا الجنسية أو لا الأمشاج سواء الذكرية أو الأنثوية. يعني الانقسام الاختزالي يهم فقط تكوين الأمشاج كمثلا حبوب اللقاح أو البويضات، لكن الانقسام غير المباشر لا ميتوز يتم استعماله من طرف الخلايا من أجل تجديدها لأنه يحافظ على ثبات الصيغة الصبغية. يعني هذا هما الفوارق الأساسية. On a ici les différences qui existent entre la mitose et la méiose. Très bien. Donc, بالنسبة لإنتاج حبوب اللقاح pour la production des grains de pollen, on utilise la fleur utilise la méiose. أي من أجل إنتاج حبوب اللقاح الخلية الخلايا الأم بحبوب اللقاح تقوم بالانقسام الاختزالي لا ميوز، ماشي الانقسام غير المباشر، تقوم بالانقسام الاختزالي. عاد من بعد ذلك في مرحلة ثانية ستقوم باللاميتوز أو لا الانقسام الغير المباشر. يعني pour produire des grains de pollen, la cellule mère des grains de pollen elle va subir dans un premier temps la méiose et dans un deuxième temps la mitose. أي الخلايا الأم لحبوب اللقاح ستتعرض للانقسام الاختزالي ثم بعد ذلك ستتعرض للانقسام الغير المباشر لكي تعطي حبوب اللقاح، وسنرى هذا بالتفصيل dans le diapo suivant. Donc passons maintenant au grain de pollen. On a ici une courbe transversale du non-terre أي مقطع عرضي لسدات. ملي كنديرو ان مقطع عرضي لسدات quand on fait une courbe transversale du non-terre, on observe que il y a des cellules mères des grains de pollen qui sont en division. أي لدينا خلايا لحبوب اللقاح تتهيأ للانقسام. Donc cellules mères de grains de pollen en division أي في انقسام. هنا لدينا ستاد دو سيلول أي عندما حدث الانقسام الأول اللي هو هذا الانقسام اللي هو هذا. très bien. ستاد دو سيلول خليتين، وفي الأخير كنحصلوا على ستاد 4 سيلول مرحلة 4 خلايا ان أحادية الصيغة الصبغية كما قلنا كيتسماو دي ميكروسبور ولا تيتراد. 4 ميكروسبور، هذا الميكروسبور الأول، الميكروسبور الثاني، الميكروسبور الثالث، لو كاتريام ميكروسبور. هذا كامل كيتسمى ان تيتراد رباعي أو لا تيتراد. très bien. يعني حصلنا على 4 خلايا في الأخير اللي هي هاد الخلايا، 4 خلايا أحادية الصيغة الصبغية كتسمى تيتراد. ها هي 4 تيتراد. très bien. Donc وفي الأخير عندنا division du noyau des microspores et formation des grains de pollen. أي أن كل نواة من هاد لي ميكروسبور كتعرض للانقسام، غير النواة اللي كتعرض للانقسام غنشوفو اون ديتاي في الديابو سويفون باش تعطي دي غران دو بولون. اي ان هاد الخلايا اللي كانوا هنايا كانت هناك نواة واحدة، ولكن في هاد من بعد ولات عندنا جوج الأنوية، نواة أولى ونواة ثانية. أي أن هاد النواة تعرضت للانقسام لتعطي نواتين اثنتين جوج. très bien. يعني هنايا division du noyau des microspores et formation des grains de pollen. في المرحلة الأخيرة تتعرض نواة هاد لي ميكروسبور إلى انقسام لتعطي في الأخير دي غران دو بولان أو لا حبوب اللقاح.
très bien. يعني انطلاقا من خلايا تتعرض للانقسام. الانقسام الأول هو هذا، من بعد الانقسام الثاني كيعطينا 4 خلايا، يعني خليتين ثم 4 خلايا، 2 3 4. وفي الأخير كل خلية من هذه الخلايا الأربعة اللي حصلنا عليها في الأخير تتعرض نواتها للانقسام لتعطي un des grains de pollen. يعني chaque cellule ici est subit une division de noyau pour donner un grain de pollen. Donc هنايا بشكل مفصل on a ici des cellules mères خلايا لحبوب اللقاح. قلنا أنها تتعرض للانقسام الاختزالي. il subit une méiose، la première division الانقسام الأول الذي يعطي خليتين qui donne 2 cellules. deuxième division qui donne 4 cellules ou bien 4 microspores كتسموا microspores tétrade، يعني 4 1 2 3 4. chaque microspore كل ميكروسبور كيتعرض لا ميتوز، هذه هي النواة ديالو، من بعد يقوم بتركيب ليكزين أو لا الغشاء الخارجي لحبوب اللقاح يتم تركيبه. وهذه النواة ديال لو ميكروسبور تتعرض للانقسام الغير المباشر، لا ميتوز با لا ميوز، يعني لا ميتوز النواة تتعرض للانقسام الغير المباشر. لو نوايو سوبي اون ميتوز. Bon, après la mitose, on aura un grain de pollen. لدينا حبة لقاح مكونة من نواتين، النواة الأولى والنواة الثانية التي تشكل خلية. هذه الخلية في الأخير نواة يحيط بها السيتوبلازم وتكون سيلول reproductrice، تكون خلية توالدية. وهذه الخلية التي تحيط بالخلية التوالدية تسمى الخلية الإنباتية، la cellule végétative. Très bien. Et donc, on a la formation d'un grain de pollen. Après formation des grains de pollen, elles subissent une déshydratation et passent à l'état de la vie ralentie. بعد تكون حبوب اللقاح تتعرض للتجفيف وتدخل في مرحلة الحياة البطيئة حتى تكون الظروف مواتية. عندما تكون قريبة من المدقة أو لو stigmate. Ici, le grain de pollen il rentre dans la vie qui est rapide pour assurer la reproduction chez la plante. Donc, en résumant, كخلاصة فإن حبوب اللقاح ou bien les grains de pollen ils sont formés، يتم تركيبها انطلاقا من خلية تتعرض في مرحلة أولى للانقسام الاختزالي لتعطي 4 خلايا أحادية الصيغة الصبغية N. ثم بعد ذلك كل خلية من هذه الخلايا تتعرض للانقسام الغير المباشر. Chacun des microspores il subit une mitose afin de donner 2 noyaux, un noyau végétatif et un noyau reproductrice. وفي الأخير نحصل على on forme une cellule reproductrice et une cellule qui est végétative. Très bien. وبعد ذلك après on va voir le rôle de la cellule reproductrice. سنرى دور la cellule reproductrice ودور la cellule végétative الخلية الإنباتية. J'espère que vous avez compris et merci pour votre attention.